في قلب الأدغال الإفريقية عاش الفيل فوفو، فيل سمين ومرح، ولكنه كان يفتقر تماما لحس الإيقاع. في يوم من الأيام، بينما كان يشاهد طيور النحام الوردية ترقص برشاقة على ضفاف النهر، قرر فوفو أن يتعلم الرقص. بدأ فوفو بمراقبة الحيوانات الأخرى، القردة تقفز برشاقة، والزرافات تتأرجح بأناقة، ولكن محاولاته كانت دائما تنتهي بفوضى عارمة. ذات يوم، وجد فوفو أسطوانة قديمة عليها موسيقى إفريقية تقليدية. بدأ بالاستماع إليها لساعات، يحاول تقليد الإيقاع بحركات قدميه الضخمتين. بعد أسابيع من التدريب الشاق، وبمساعدة صديقه ببغاء زيكو، بدأ فوفو يتقن بعض الحركات. نظم فوفو عرضا للحيوانات، ورغم أنه لم يكن راقصا محترفا، إلا أن حماسته وابتسامته المعدية أسعدت الجميع. تعلم فوفو أن الرقص ليس مجرد حركات، بل هو تعبير عن الفرح والسعادة. وهكذا أصبح فوفو الفيل الراقص المشهور في الأدغال، ملهما للجميع بأنه بالإصرار يمكن تحقيق أي حلم. وبعد 53 يوما أصبح فوفو معلم رقص للحيوانات الأخرى.